هذا هو برج محمد السادس. يلا نوضوا الجزائريين دابا عاوتاني يقولوا بانه جاي من قطر ولا جاي من الامارات العربية. هذا في المغرب وفي الرباط بالضبط، بالرباط بالضبط، وقريب قريب لهاد المعلمة اخرى. ها هي هادي شنو هي؟ هذا مسرح بلدي الجديد، المسرح البلدي الجديد. هذا هاد العام ان شاء الله غيبدا العمل ديالو، غتبدا العمل ديالو نيشان. وقريب صومعة حسان. شوف ها هي صومعة حسان، هذه صومعة حسان، وهذا الضريح، الضريح وصومعة حسان بناية واحدة، بناية واحدة، ما كاينش فرق بيناتهم. وهنا لا جينا لهنا، فين هاد البلاصة هادي، هي هادي البومبا ديال هاد السوق. هاد السوق يسمى مرجان، تتسمى مرجان. وحنا قلبنا عاوتاني وشدينا البرج. هذا هو البرج، برج محمد السادس الجديد الذي يبلغ طوله لا أدري، ولكن سأقدر على أنه يبلغ 70 مترا. هذا تقديري أنا، ولكن هو ربما يكون أكثر وأكثر. أقول أنا أنه يبلغ 70 مترا. هذا مكان. وهذيك البنايات اللي اللور اللي مور سميتو، هذيك تسمى بالقرية، هذيك راه القرية. وهذه هي بطانة، ها هي بطانة جاية المسرح، هابطة المسرح. ها هي. ومن هنا هذه سلا المدينة قدام المسرح، قدام هذه المدينة، مدينة سلا، المدينة القديمة لمدينة سلا. وهذا مكان. يلا تهلاو في راسكم، الله يحفظكم.